السلام عليكم. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وعافية دايما. هتكلم النهاردة معاكم ازاي تذاكر او تقرأ من اي كتاب صح بطريقة صحيحة. من وسائل الاستثمار وقت القراءة او وقتك عموما هو آه ما يسمى بقراءة الجرد او المطالعة السريعة. ايه اكتر حاجة بتحصل لك وانت بتذاكر؟ انك تخلص الكتاب كله وبعدين تلاقي نفسك ما فهمتش حاجة. وده مش معناه انك غبي، لا، ده معناه انك بتذاكر او بتقرا بطريقه خاطئه. النهارده اقول لك ان شاء الله يعني الطريقه الصح. معظمنا لما بنمسك كتاب بنعمل ايه؟ بنفتحه من اول صفحه ونبدا نقرا سطر سطر، وبعد ساعتين بنلاقي يعني ما فيش نتيجه، ما فيش ما حفظتش حاجه، ما فهمتش حاجه، لان انت ماشي وزاوت استراتيجي، ماشي من غير استراتيجيه. النهاردة هنتكلم عن خطوات بسيطة إن شاء الله جدا تخلي مذاكرتك أعمق ديب وأسرع بإذن الله تعالى. فكملوا معنا. الخطوة الأولى وهي أول حاجة ما تعملهاش هي إنك تفتح الكتاب وتبدأ من الصفحة المباشرة دايركت كده. لأ، اقرأ الفهرس، تناول الكتاب، امسكه، شوف عناوين الفصول بتتكلم عن إيه، اقرأ المقدمة بسرعة. ده مهمته إنه بيدي خريطة لدماغك، وأي معلومة هتقرأها بعد كده هتلاقيها واضحة أو جاهزة قدامك. إذا الخطوة الأولى نعرف الكتاب قبل ما نقرأه الأول، نتصفحه، نطلع عليه بطريقة سريعة، حاجة اسمها تقريبا اسمها سكيمينج، القراءة السريعة أو المطالعة السريعة. خطوة تانية، افهم هيكل كل فصل، مهم جدا. يعني كل فصل عنده هيكل، عنده سؤال رئيسي بيجاوب عليه. قبل ما تقرأ الفصل ده اسأل نفسك هو الفصل ده بيتكلم عن ايه اصلا؟ ايه السؤال اللي بيجاوب عليه الفصل ده؟ لما تعرف الإجابة الفصل هيكون أسهل عليك بعد كده. ونيجي للخطوة اللي بعد كده، وهي إن مش كل حاجة مهمة، مش كل تفصيلة في الكتاب مهمة، مش كل سطر في الكتاب محتاج تحفظه. انت بس مهمتك انك تفهم الافكار الرئيسية اللي بتيجي في الامتحانات، مش ضروري تفهم كل الافكار. ركز على الاولوية اللي تطلع منها بالكتاب ده او من المذاكرة ديت باكبر فائدة. بعد كده هي المراجعة الذكية. بعد لما تقرأ كل فصل، بعد لما تقرأ كل باب، بعد لما تقرأ كتاب، اقفل الكتاب، اقفل الشابتر، اقفل اي حاجة، وابدأ تذكر اللي قرأته، وابدأ دون اللي انت فهمته. اتكلم مع نفسك، اتكلم عن الفصل. لو قدرت تقول الأفكار الرئيسية بكلامك انت يبقى فهمت. لو لا ارجع تاني، الهدف مش انك تحفظ، الهدف هو انك تفهم. بعد كده هي الأكثر أهمية، زي ما أنا قلت الأولوية. أكبر كارثة ممكن تحصل هي إنك تذاكر بالطريقة الغلط لساعات طويلة، وبعدين قبل الامتحان بيوم تكتشف إن الكتاب صعب أو ما فهمتوش. الطريقة اللي اتكلمنا عليها ديت بتوفر عليك تماما، لأنك من أول يوم بتبني فهم حقيقي مش زائف. خلاصة الكلام في 3 نقط. قبل ما تذاكر اجد الكتاب وخد صورة عنه، تمام؟ تاني حاجة، بعد الجرد محتاج تدخل في المذاكرة العميقة فصل فصل. 3، بعد كل فصل راجع بكلامك انت مش بكلام الكتاب. الطريقة دي مش بتوفر وقت بس، بتوفر عليك انك تتعب من غير فايدة. واخيرا لو الفيديو افادك اعمل سبسكرايب واكتب لنا كومنت بانك فاهم تحت. ولو عندك اي سؤال عن المذاكرة او القراءة اكتبه تحت وانا ان شاء الله هرد عليك. دمتم سالمين.